شلونكم عيني؟ اريد اصوركم، تقبلون؟ عادي. ذولا طلاب سادس، حاولت تثيرهم ببعض الاسئله. انتوا جروبكم شو مسميه؟ سادسيون. سادسيون. من اشطر واحد بيكم؟ يقولون انت اشطر واحد بيهم. اي. واحلى شعر بيهم. انت ما تحس انه المظهر له دور بالعلم؟ إي. بالعلم. اي. ما تحس؟ لا، ما. جيد. اهتماماتك غير المدرسه؟ رسم، تاثير، صناعة محتوى، اعلام. ما شاء الله. يعني ان شاء الله اكون مؤثر. طبعا انت هسه شخصيتك ما شاء الله، وقفتك والله. مال واحد مؤثر. شكرا. ان بعد شاء الله شنو؟ نسوي نفس التغيير بالمستقبل بالعراق. انت مقتنع بالحياه؟ لا، الوضع العراق حاليا يعني. انت اذا ما مقتنع شكو عايش؟ شكو تدرس؟ نبغى المستقبل غير على مستقبلنا. طموحه هندسة معماري. ليش؟ انا احب الهندسه. شلون صار عندك هذا الحب؟ من العائله. شنو عائلتك؟ اخواني هندسه. منو صاحب السوالف الجديدة بيكم؟ يعني تقدر تقول اني. انت؟ مبين، اجت يم السالفة. شو تسولف لهم دائما؟ يعني سوالف على الطوبه، شيء صار، موقف. وسوالف خاصه. احداث المدرسه. اي، احداث المدرسه، لان انا اقدم واحد فيهم بالمدرسه. من كنتوا تتمشون هسه شنو سولفت على شنو؟ يعني على الطوبة، على هاي. انت طموحك شنو؟ طموحي هندسة كهرباء. انا اقول انت اذا ما مقتنع ليش عايش؟ ليش عايش؟ غير اراده ربك هاي بعد شنو؟ يعني هسه انا ما مقتنع بس عندي امل، انا اذا اسالك امور ما مقتنع بيها بس عندي امل. يعني وغير الدين مالتك يقول هيك لازم يعني انه تظل تبقى. اي تبقى اسمه تجاهد جيد. وتحصل شو تريده. الله يوفقكم. ذولا طلاب الحله، وانا حسين الجبري.